مرحبا بكم معنا زبوناتنا اليوم في فيديو جديد. اليوم راح نوري لكم les modèles تاع les plats four اللي راهم متوفرين معنا هنا. قبل ما نبداو، ما تنساوش ديروا اشتراك في قناتنا، ما تنساوش لنا commentaire واعجاب. نبداو على بركة الله. كما راكم تشوفوا هنا عندنا تشكيله متنوعة من ال plats four هنايا. شوفوا معايا les modèles، les couleurs. هادو هنا كاين تاع céramique stage. كاين هذا الموديل الاول، هذا تاع la marque Luminarc. كما راكم تشوفوا فيه ال ovale، المدور، ال rectangulaire. ها هادي هنايا، ويجي فيه ثلاثة تاع الاحجام من الصغار حتى للكبار. كما على بالكم هادو هنايا صنع فرنسي شابين. شوفوا كبار هكا ديروا فيهم غراتان، صغار ديروا فيهم هكا حاجة تاع dessert ولا يعني كيما تبغوا. شوفوا هنا هذا المدور الكبير بزاف مليح، surtout رمضان هكا ديري فيه كاش plat شباب ولا. ونروح لكم هنايا لل deuxième modèle هذا. كيما راكم تشوفوا فيه هنايا، هادو تاني يدخلوا في ال four. كاين هكا تاع 3 pièces، كاين 4 pièces. هادو تقدري ديريه في ال four طيبي فيه شي حاجة ولا en même temps تقدري ديري هكا تحطي فيه صوالح، مكسرات، حلوه، حاجة هكا. كيما راكم تشوفوا يجوا شابين بزاف في الحطه، جايين ب les couleurs، بال support تاعهم. كاين les supports تاعهم هكا يجي métallique، ها هادي هكا الاول، وكاين اللي يجي support تاعهم en bois، يجي تاع لوح هنايا. كاين كيما قلت لكم 3 pièces، يجي فيهم هكا وحده كبيرة وزوج صغار. هما هادي يجوا ب les couleurs هكا. شوفوا زوج صغار هكا تقدري ديري حاجة منا، زوج صوالح هكا كيما تبغي. وكاين هكا لي يجو métallique ثاني، هاد ثاني تاع 3 pièces. هادو الصغار كيما قلت لكم تقدروا ديروا فيهم مكسرات، يجوا شابين هكا. par exemple هكا حشيه هكا تبغي تحط ديري حطه شابه منا بكيسان اتاي شابين وكاع ديري فيهم، يجوا بزاف بزاف شابين في الحطه. وديري فيهم في ال four، تقدري ديري في ال four هكا plat individuel، par exemple حاجة dessert ولا ثاني هادو، parce que كاع يدخلوا في ال four كيما تبغي تخدمي بيهم. ولا par exemple في رمضان هادو الصغار هنا les ramequins صغار تقدري دير فيهم هكا زيتون، تقدري دير فيهم les sauces تاني، les sauces يجوا بزاف بزاف شابين. وكاين هكا هذا الكبير ديري هكا غراتان، يجي فيه une pièce كيما راكم تشوفوا بال support تاعه تاني، هذا تاني يدخل في ال four. ونزيدو نكملو هنا مع les moules individuels. هادو هنا يعني تحطوهم للواحد، تبغي طيبي فيهم dessert par exemple ولا تبغي طيبي quantité صغيرة كيما هادو، تقدري ديرهم des bols وتقدري ديرهم هكا في ال four، دير فيهم غراتان ولا شي حاجة كيما تبغي، هكا bol ولا ديرهم bol تدير فيه la soupe كيما قلت لكم. هما هادي هكا كيما قلت لكم اللي ما طيبش حتى تبغيش طيب حاجة كبيرة، تكون par exemple هي وراجلها ولا تقدر تخدم بيهم. شوفوا هادو الصغار شابين هكا تاع dessert، يجوا ب les couleurs ثاني بزاف شابين هكا. شوفوا فيهم ال rose، jaune، هادو ثاني كاع تقدري ديرهم في ال four، même تقدري تحطي فيهم صوالح. وكاين هكا هادو تاع la marque Borcam، هادو تاع زداج. هادو تاع زداج كيما راكم تشوفوا يجوا هكا بالغلاق تاعهم، هذاك الغلاق هنايا. هادو للزوج يدخلوا في ال four، تقدري ديري هكا وتبلعي بيه كيما راكم تشوفوا، تقدري ديرهم للزوج، هذاك وحده طيبي فيه وهذاك ديريه assiette وحده، parce que للزوج يدخلوا في ال four، ولا تقدري ديريه ما تدخليش حطي غير assiette ولا كيما تبغي هكا. شوفوا فيه ال rectangulaire، فيه لي جي مدور، فيه كيما تبغوا، وثاني فيه من الصغير حتى للكبير، انت على حساب الحجم اللي والمك ولا اللي تكوني محتاجاته. نكملوا دائما هنايا مع التشكيلة تاع ال plats four، مازال راه كاين الخير كيما راكم تشوفوا هنايا. عندنا هنا هادو تاع la marque Aucuisine. هادو هنايا شوفوا هادو ثاني صنع فرنسي، يجوا فيهم المدورين هكا. شوفوا هكا، شوفوا هذا تاع الكيش يجي بزاف مليح هكا تاع في رمضان، ديري فيه هكا كشكيش هكا ولا تجي بزاف شابه. هيا دي هكا هادو تاني تاع la marque Borcam تاع ال flan ولا هكا كاش dessert ولا تاني تاع ال four، هادو تاني يدخلوا كاع في ال four هنايا هادو الصغار. كاين تاني تاع الالزيل، الزيل individuel تاني راه كاين فيهم ال ovale مدور، كاين ovale يجي باليد اللي ما فيهش اليد. هادو مليح surtout رمضان. رمضان شفتو évitons نطيبو بزاف ماكله، des fois طيبي غير حاجة صغيرة ولا هكا باش ما نضيعوش باش ما نقيسوش، تما طيبي فيه هادو الصغار. ولا كيما قلت لكم اللي يكونوا في الدار غير couple هكا زوج تبغي طيب هكا غير quantité صغيرة، يجوا بزاف شابين. وراه كاين ثاني كيما قلت لكم كاع. وكاين هادو تاع Borcam تاع الزوج، هادو يتباعوا بالزوج كيما راكم تشوفوا فيهم ال ovale، carré، يجوا فيهم زوج، واحد كبير وواحد صغير. هادو ملاح للدار العائلة اللي يكونوا بزاف هكا، تشري زوج تاع الاحجام كبير وصغير وتخدم على حساب واش يكون لازم لها هنايا. شوفوا تاني معايا هذا الموديل تاني يجي بالبلاع تاعه هكا. شوفوا تاني كيما قلت لكم تقدروا تخدموا بالبلاع وحده، ديروه assiette ولا ديروه بلاع. كاين تاني هذا الموديل، شوفوا تاع التفاحة هكا تاني، هادو ملاح ال dessert. المهم راه كاين بزاف بزاف les modèles هنا في ال plat four، على حساب نتوما واش يلزمكم، كلشي راه متوفر. اذا رانا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم ديروا لنا j'aime و commentaire وقولوا لنا واش راكم حابين تشوفوا معنا المرة الجايه، ونقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم وانتظرونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.